بفجأة تغير علينا، كل شي حوالينا صار غريب، صرنا نبعد عن بعضنا، صرنا نشتاق للتفاصيل اليومية اللي كنا نعيشها، للفرح وللحب، للأصحاب والأوقات الحلوة، للعيلة ومحبتنا لبعض. نحن ما تغيرنا، كنا معكم بعيد ال24 سنة مكملين معكم. شو ما تغير، شو ما صار، كرمالك منكمل المشوار.